مساء الخير. اليوم غادي نديرو واحد لاسيونس غادي نخدمو فيها شي شويه على وورد بور موديفي واحد الفيشي صيفطتو لي واحد من الاستاذات، ما غاديش نذكرو الاسم هنا. هاد لو دوكيومون علاش غادي نديروه في وورد في الاول؟ لحقاش وورد تيسهل بعض الامور احسن من جوجل دوكس. اول حاجه الله يجازيكم بخير الا درتو بحال هاد التصويره يخليوها في لا ناتور تاعك. زائد هنا تلقاو بانه هاد ليكتور هذا طلعت من لاباج ديالتها. هادو كاع هاد لي تيتر لي مهمين تيخصنا ندير لهم انصود باج كوم سا تيبقاو فيكس عند سميتو. عندك هاد الجرافيك هذا اللي هو مقلوب، غادي نقادوه وغادي نجروه للجنب باش يتامبريما، وغادي نشوفو ليه لا فورم وغادي نحيدو ليه هاديك لا لين باش ما عندوش علاش يكون لا كورب. غادي نديرو اوكان تري وهو تيبان اونكور بلو جولي. برافو استاذة. هنا غادي نمشيو، هذا هو اللي كيهمنا. هنا عندنا دي تري، وهاد لي تري هادو ملي يكتب فيهم التلميذ ما تيجوش مزيانين. دونك هنا وورد تيسهل لينا الامر، يمكننا نسيليكسيونيو هادشي كاملو ياك، وغادي نجيو لهنا للطابلو وغادي نقولو انسيري طابلو. ايميدياتمون تينسيري لك كلشي. غادي نحيدو هاد لي بوانتيي، نحيدوهم كاملين ماشي مشكل، اون بو اسيمي بانه تحيدو كاملين. هنا غادي نسيليكسيونيو هاد الطابل وغادي نمشيو لاكوي وغادي نقول لها ودي حيد لينا هادوك لي لين كاع كلهم لي بوردور، ولكن خلي لينا لافيشاج اللي كيبين لنا لي لين ديالنا. شي دابا حيدت لافيشاج، دابا غادي نعاود نرجعو لانه تيعطينا شي شويه انديكاسيون كيف كاينه الطابل ديالتنا. غادي نجيو لهاد لي لين الخاويين اللي بغينا تلامد يعمروهم. هنا غادي نقولو بان بغينا لا بوردور انفيريور ياك، وغادي نختارو ليها سي اون فو لا كولور ديالتها بحال هاد. هنا غادي نمشيو لبوردور ان فريمز وغادي نختارو لها واش بغيناها بالبوينتيي ولا بغيناها اون لين كونتينيو، وغادي نقول ليه لاباسور نتاعتها شحال. غادي ندير لها حنا 2 ياك 2 اخترت لها اون كولور لي غريز. هاهما غريز باش ما تيرونجيش الكتابه نتاع التلميذ. غادي نديرها في هاد الكري هذا. نرجعو لهنا غادي نقولو ودي اوكون على هذيك الكبيره، وغادي نجيو لهنا وغادي نقول ليه دير لنا غير لا بوردور انفيريور. فوالا التلميذ يقدر يكتب. vous pouvez choisir un autre type de ligne. من هنا لقدام راهي تتمشيو تكليكي عليها وراه غادي تعطيكم اسميتو. داكوغ دونك اون فا با ساتاردي سور سا. هنا عاوتاني صود باج باش هاديك غرامير تجي في بلاصتها. هنا بحال هادو حتى هما نصاوبو لهم من طابل بحال هادشي كاملو، مي لو غاست إلي اكسلون. غير إلا درناها ب وورد تيسهل عندنا الأمور. كاين عندنا واحد المشكل. هاد سيت اون ايماج، منين إلا طبعوها التلامذ غادي يقدروا يكتبوا فوق هنا، ولكن إلا كيف بغيت نوريكم غادي يخدموا على لو دوكيومون باش يصيفطوه من التليفون ديالهم صافي يتر ديفيسيل. دونك غادي نحيدوها اي بوتيتر غادي نرومباسوها باغ ان طابلو اللي غنديرو فيه واحد السبعه نتاع لي لين. غادي نقبتو هاد لي لين هادو كاملهم وغادي نوسعوهم شي شويه، نكليكيو على دغوات وغادي نديرو بروبريتي دو طابلو وغادي نشوفو لا هوتور نتاع لا لين وغادي نعطيوها واحد 0.30 باغ اكزومبل. هي وسعت سوفيزامون التلميذ باش يكتب. غادي نعاودو نديرو هنا صود باج في الانسيرسيون صود باج مزيان. هاد لي لين نقدروا نبدلوهم حتى هما بحال الفوق بحال كيف درنا. دونك اون فا با ساتاردي سور سا. غادي نسوفغارديو هاد الفيشي، اون فا لونغوجيستري سو ان نون. هنا عندي واحد
الدوسي خلقته سميتو موديف داكور. دونك صاوبناه ساليناه غادي نخرجو منو وغادي نمشيو للكلاس روم. احنا في كلاس روم غادي ندخلو كأستاذ سميتي هادي وغادي نديرو devoir. C'est un devoir ماشي مشكل. غادي نمشيو لهنا للتوبيك السوجي وغادي نقول c'est un devoir وهنا faites votre devoir ياك. غادي ندخلو لهنا وغادي نقولو c'est un fichier اللي بغينا نجيبو من عندي ها هو. غادي ناخدو موديف مزيان. موديف طلع غادي نقولو ليه تيليشارجي مزيان. نوتر دوكيمون a été copié. غادي نمشيو نطلعو عليه كي تيبان في جوجل درايف تيبان تقريبا بحال كي خليناه داكوغ. هنا هادوك لي صود باج درناهم كلشي مزيان. هنا غادي نقولو بان كل تلميذ دخل عنده كوبي. الا مشينا ليه غير يشوفو راه ما غادي يقدرش يبدل، وإلا قلنا ليه يموديفي غادي كلهم يموديفيو فيشي واحد. وإلا قلنا ليه كريي اون كوبي بور شاكان غادي تسميتو. هنا غادي نزيدو نقول ليه النقطة على 20 لحقاش هكاك حنا تنديرو. غادي ما غاديش نقولوهاش من دات، ما غاديش نقولو هادشي كاملة سي اونفويي بور تو لي زيلاف. وغادي ندخلو اونفويي لو دوفوار. لو دوفوار ها هو مشى. غادي نشوفوها من لا بيرسبكتيف تاع التلميذ. غادي ندخلو لهنا التلميذ هو اليف كوليج وهنا غادي نمشيو للكلاس روم. التلميذ نقولو خدام في لورديناتور ها هو تيشوف لو دوفوار جاه سي ان دوفوار. الى شتوه ها هو لو دوكيمون اللي صيفطنا. حنا غادي ندخلو دابا ونشوفوها من لا بيرسبكتيف تاع التليفون وندخلو باش نشوف ها هو جاه الدوفوار مزيان. غادي ندخلو للدوفوار وغادي يمشي فوتر طرافاي. هنا فوتر طرافاي غادي يكبر. غادي التلميذ غادي يكليكي عليه وغادي يبان ليه الدوكيمون. هنا التلميذ تيخصو يورك على هاد لافلاش الفوقانيه باش يقدر يموديفي لو دوكيمون، لحقاش ديك الساعه تيدير ليه جوجل تيصاوب ليه اون كوبي ديالتو حتى لديك الوقت ما تيخلقهاش من قبل. دونك ها هو الدوكيمون كيف خليناه كيف حطيناه تنكليكيو على هاد موديفي. فوالا ماتنون il peut modifier le document. شتي كي الكلافيي بان غادي ننزلو في الدوكيمون كيف حطيناه قبيله كيف باقي تيبان. دونك غادي نمشيو لهاديك البلاصه اللي خصو يكتب فيها. هنا غادي نبداو تنكتبو تنجاوبو مزيان. سلام الدوكيمون سلام تي يطلع للفوق وتيدير تيسوفغارديه في درايف. ها هو قال لك سوفغاردي تيمشي في حالو تيرجع تيمشي تيخرج من هذا تيخرج من الدوكيمون تيرجع من هذا. ها هو رجع للكلاس. كلاس صلى على النبي اش تيدير ما بقى التلميذ غير سوميتر لو دوفوار ولا يقدر يزيد ان اتاشمون بحال لا باغ اكزومبل عطيتو الدوفوار وهو مصاوبو امبريما وصاوبو على ما تيجي هنا يدير اجوتي ان اتاشمون. نوريكم كيفاش غادي اجوتي ان اتاشمون في التليفون اما من درايف اما من فوتو اما فايل ان فيشي اللي عنده في التليفون. غادي ناخدو شي فيشي غادي ناخدو هاد الفيشي هذا راه صورو عنده في التصاور ديالو في لي زيماج ديالو داكوغ. دونك غادي يطلع هاد ليماج
هذا هو لو دوفوار اللي يصاوب او صور و préférablement خصو يصاوبو بي دي اف اي بور سا غادي خصكم توريوهم كيفاش يسكانيوه ويخرجوه لكم الى عنده بلوس دون باج يخرجوه لكم في كوم بي دي اف ا ملتي باج. دابا غادي نديرو التنين ها هو تيقول لك deux attachements vont être soumis. صيفط صافي التلميذ صيفط شغلو ما بقاش عنده المشكل يقول لكم راه انا التليفون ما قدرتش ولا سميتو لان عنده هذيك لابليكاسيون نزلها نتاع كلاس روم. غادي نمشيو دابا من جهه الاستاذ غادي يكليكي على الدوفوار ياك وغادي هانتوما شتيه وان تورندين داكور ها هو غادي يمشي ليه وان تورندين غادي نكليكيو عليه وغادي يوريه لنا ها هو داكشي اللي صيفط لكم التلميذ غادي نكليكيو عليها تاني ونشوفو اش صيفط لينا. ها هو الدوكيومون غادي نشوفو واش داكشي اللي كتب هو اللي كاين. ها هو شتوها ما ريبونس. دونك هنا ساهل كتصيفطوا لهم امتحان ولا كتصيفطوا لهم دوفوار ولا كتصيفطوا لهم شي حاجه تيقدر يجاوبك في التليفون. واحد السؤال اللي كيتطرح وهو كيفاش التلميذ يمكن ليه يصاوب ان دوكيومون في التليفون ديالو ويصيفطو للكلاس روم. هاد المساله تيمكن لكم ديروها بهاد الطريقه تتكليكي على لوبجي على لو دوكيومون اللي بغيتي تصيفط وكدير بارطاجي. ملي تمشي لبارطاجي مع واتساب ومع هداك الشيء كاين حتى كلاس روم تتكليكيو على كلاس روم تيخرج لك هنا تيقول لك اش من كلاس روم بغيتي اش من كلاس. هنا كتختار لا كلاس اللي عندك فيها لا سميتو تتقول ليه اتاشي ا ان دوفوار ولا نوفو دوكيومون اللي بغيتي تصيفط. غادي حنا نديرو اتاشي ا دوفوار وغادي نختارو لحقاش لو دوفوار اللي صوبنا قبيله اصلا نبي مشى حطيناه. دابا كاينين عنده دو دوفوار اللي مازال ما حطيتهمش حتى حاجه دونك هنا غادي نديرو ليه صيفطو لهذا الدوفوار ها هو سي ان بي دي اف اللي صيفطنا ليه وغادي نقول ليه نمشيو لهذيك ما ورك ونقول ليه هنا التورنين يعني صيفطو بحال هكا كليكيو على هذيك وتيقول لك واش بغيتي فريمون تصيفطو للاستاذ تتقول ليه ايه غادي نصيفطو للاستاذ. J'espère que ça va aider et que vous pourrez continuer comme ça. Merci beaucoup et au revoir.